مشاركة. احنا ابناء وطن واحد وكلنا مكملين البعض، وتحت راية سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله. مشاركة من اخونا الشاعر فيصل العرجاني. ونعم ونعم مالكم زود. اول حاجة ارحب وترحب الحياة يا صبيانك حطانا يا حلفنا الوافي، والله اني صادق والكلام والقصيدة يقصر من دونكم. سلام وافي وافي. اقول وعمر السامعين الطولة، شايش ان ذا الليل قبل ابدا كلامي، شايش ان ذا الليل قبل ابدا كلامي، والفعايل طيبة والراس حامي، وافتخر وافخر وانا امس كله طيب، وكل طيب يستحق الاحترامي، والشعر مطلب وانا شاعر حماسي، شاعري شواش لا من قامه قامي، لا وانتمي بلاد عارج واتفاخر لا ابتلاه الضد ولا الظامي، والشعر مطلب وانا شاعر حماسي، شاعري شواش لا من قامه قامي، وانتمي بلاد عارج واتفاخر لا بتماهي الضد ولا الظامي، اتقدم باسمهم في كل محفل واحمد اني من رفيعين المقامي، وانطق بصوت جهوري في المحافل وامدح رجال من كبار الاسامي، اقحطان اللي تورث كل شيخ، اقحطان اللي تورث كل شامخ، طيبهم ينساك في شرقنا وشامي، وانطق بصوت جهوري، وانطق بصوت جهوري في المحافل وامدح رجال من كبار الاسامي، اقحطان اللي تورث كل شامخ، طيبهم ينساك في شرقنا وشامي، من سلايا الهود وزحول القبائل لا بتنتجر ليثار العسامي. طيبهم ينساك في شرقنا وشامي، من سلايا الهود وزحول القبائل لا بتنتجر ليثار العسامي، حلفنا اللي نفتخر به كل حزة، نفتخر به كل يوم وكل عامي، كل قحطاني يجمل يا جماعة بالفعول الطيبة حاضرة إشمامي، والفعول الطيبة تبقى لأهلها والقمر يبقى قمر يجلى الظلامي، حالف ممدح ردي ما يجمل كب رجالي تعذر بالمنامي، قلتها من طيب راس وطيب مجنى تاسي الطيب وصح الله كلامي، وفي الختام أقول قولي النشام وأحمد إني من سنة يصل بيامي. على لسانك يا فيصل، بيض الله وجهك، وجهك ما يلام، ابيض وجهك، احنا ذحين وجهك ما يلام، صح الله لسانك يا فيصل، الله يجملك ويطول بعمرك، عمرك ما يقصر. اقل ما نقولها فيكم يا محالف والله العظيم اني صادق، الكلام يقل والقدر يقل وكل شيء من كبر قدركم وكبر فعلكم. وافي وافي جعل عمرك، جعل عمرك طويل يجملك عند ربك. نبي بيجيكم نبي ننتقل، نبي نسمع صوت الجهور يا بشرى بشرى على خشمي، ماكم اللي يرضيكم كلكم مره.